عايزين نتكلم مع بعض كلمتين عشان نخلص كل الامور وكل واحد فينا يعرف اللي ليه واللي عليه، وبعد كده روح مطرح ما انت عايز. امور ايه؟ شوف، انا عارف ان انت ليك بيتك ومرتك وعيالك وحياتك، وعارف كمان ان انت بتحب تعيش حياتك بالطريقه اللي تعجبك واللي تيجي على هواك. انا عايزك تقول لي من غير كلام كتير اللي يريحك. ايه مالك ساكت ليه؟ انا مش فاهم انت تقصد ايه يا مروان. لا انت فاهم كويس قوي انا اقصد ايه. الفلوس والتجاره يعني؟ ايوه، الفلوس والارض والتجاره. انا هجيب معاك من الاخر، الحريم مش عارف يدور المال. زينب مرتي ورجال مرتك احنا المسؤول عن كل حاجه تخصهم. انا عن نفسي اللي هيطلع احطه باسم زينب، تعمل بيه اللي هي عايزاه، ان شاء الله حتى ترميه في البحر. وانا هعمل زيك بالظبط. وعمتي حسابها كل سنه تاخد اللي هي عايزاه، والباقي هحطه باسمها هي وولدها. عين العقل. وشاهد بعد ما تتجوز جوزها يجي يقول انا عاوز حاجه ومالها، هنقول له موجود. لو هم عايزين الدنيا تفضل زي ما هي خير وبركه، لو هيبيعوا الارض احنا هنشتريها بما يرضي الله. حسن قول لي ايه اللي يرضيك؟ انا عايز ابقى معاك يا مروان. حسن انا مش عايزك تقول اي كلام وخلاص، لا انا عاوزك تقعد وتفكر، وانا ما عنديش مانع ربنا لك مالك وارضك وتجارتك، بس انت هتبقى مسؤول عنها. قلت لك قبل كده انا يدك وظهرك يا مروان. طب شوف، عشان ابقى صريح معاك وعشان نضمن بكره ونامن شره، انا عندي اقتراح. ايوه كده تصدق يا حسن، ببقى مبسوط لما بتطلع كل اللي جواك واللي نفسك فيه. حاجه يتكتب باسمي عشان عبد الحكيم، وكمان كلها كام شهر ويبقى عندي عبد الله، والمال هيبقى حقهم زي ما نوح ليه فيك وفي مالك. وانا معاك، بس مش هسيبك ولا هبعد عنك ولا هقول لك دي تجارتي ودي تجارتك. الحقوق مكتوبه على الورق، لكن على ارض الواقع كل حاجه زي ما هي. هو ده اللي انا كنت عاوز اقوله، ربنا ما يحرمناش من بعض ابدا يا ولد ابوي. سيبنا نروح لشمس، زمانها جايده الدنيا نار عشان ما خدناهاش معانا. مع السلامه يا حسن. يا ولد ابوي، والله يا حسن انت عندي اغلى من الدنيا دي كلها. اه هنعمل ايه؟ ولا حاجه ولا حاجة، فالح بس تروح تصرخ لهم وتصوت لهم وتقول لهم سرقتني سرقتني وتوسخ سمعتي. لا يا بنت، وانت اللي سمعتك كانت نظيفة قوي. اه يا حبيبي طول عمرها نظيفة. المهم هنعمل ايه؟ ولا حاجة، هروح بقى الفوزية اتحايل عليها واتمسكن لها شوية كده، يمكن ترضى عليا. تخليني بس ادخل الأوضة، ادخل بس الأوضة. هي أوضتها فيها ذهب كتير؟ ذهب دي مغارة علي بابا. طب شد حيلك بقى. هشد، بس هي المرة دي عايزة زقة جامدة شوية. هيحصل والله إن ما وريتك يا فوزية. إن ما ندمتك على اللي عملتيه مع محروس، ما بقاش أنا محروس. الله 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 الله، ده أنت متضايق بقى وشكلك بتحبها. أحب إيه يا بت؟ ما فيش غيرك اللي في القلب. أنا أحبها إيه؟ تعالي تعالي، تعالي لما أكلك تعالي. بقول لك نفسي في مندي. مندي؟ تعالي. كان نفسي اقول لك اتفضل، بس انا عارفه ان الوكل ده ما يلدش عليك. انا بكره هحط لك مبلغ في البنك عشان تقدر تعيشي من غيره وتسيب المستشفى. انت جاي ليه يا حسن؟ عشان ابلغ باللي قلته وعشان تعرف. عشان تعرف ايه؟ مش ناس أم عبد الحكيم؟ باكل وبشرب
وعايشة وهعيش. محدش بيموت من الجوع يا حسن، زمان قالوا كده، بس الناس بتموت من الظلم. ما ظلمتكيش يا مفيدة. أنا ما بعاتبش، أنت جاي تقولي على حاجة وأنا بقول لك ما تشغلش بالك. ولو دي اللي هيريحك ويحسسك إنك كده عملت اللي عليك اعمله، مش هقول لك لا. إنما لو جاي عشان تطمن على مفيدة فيها كلام تاني يا حسن. عارفاها ومش ناسياها أبدا. هي دي النظرة اللي خلتني أترمي في حضنك وأحبك وتحسسني إن أنا مالكة الدنيا باللي فيها. كل اللي عايز أقوله أنا عمري ما كرهتك ولا حبيتك، بس أنا حبيتك يا حسن. حبيتك أكتر من أي حد شفته أو عرفته. حبيتك لدرجة إنك لما بعتني كنت عاوز أخد روحك. بس أنا ما بعتكيش يا مفيدة. أنت شايفك ده؟ ما تقولش حاجة، مفيش داعي للكلام. أنت بولدي، حتة من قلبي. أنا عشقتك يا حسن. أنا عاوزة أنام وتعبانة. سامحيني يا مفيدة. سامحاك غصب عني، مسامحاك. شمس، اهلا وسهلا. الله، هو ايه؟ فين حسن؟ هوش معاك ايه؟ حسن؟ هو فين حسن؟ ولا انت فين يا اخويا؟ سايبيني لوحدي كده ليه؟ قلبي وجعني على امي ووكلني عليها. حسن قال لي ان هو هيروح لك. انا ما شفتوش. انا عرفت انك نزلت البلد، قلت اجي اطمن عليك. استني بس، تعالي. مالك؟ بعد يدك عني، انا زعلانه منك قوي. طب تعالي تعالي، اهدي بس اهدي. انت شايله في قلبك قوي مني. اقعدي اقعدي اقعدي. اهدي، انت زعلانه مني ليه؟ هو انا مش اختكم؟ هي اللي في الحبس دي مش امي انا كمان زي ما هي امكم؟ انتوا ليه دايما نسيني؟ ده انا حتى ولدت وما حدش جاني. أنا غلطان، حقك عليا. اللي أنت عايزاه أنا هعمله. أنا عايزة أروح لأمي وبكرة الصبح. أنا عايزة أطمن عليها. قلبي واكلني، حاسة إنها مش كويسة. حرام حرام أمي بعد السنين دي كلها تتبهدل وتترمي الرمية دي، حرام.